السلام عليكم اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الطلبة والطالبات كلشي بخير، امور هانيه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم كما وعدتكم بانني غادي يكون واحد الفيديو غادي ندويو فيه على ال CV، يعني كيفاش نقاد ال CV ديالي يكون CV زوين professionnel، يعني يكون شي حاجة مزيانه، qualité ديالك يكون qualité ديال ال CV مزيانه في جميع المعايير اللي ال recruteur غيبغي يشوفها في ال CV ديالك، يعني جميع التفاصيل ديالك غادي تكون فيه. وهاد الفيديو انا درتو الناس اللي يعني ما عندهمش expérience وما عندهم ستاجات، وشنو يقدروا يديروا في هذيك البلاصه، يعني شنو يقدروا يزيدوا واخا ما يكونوش هما دوزو ستاجات، واخا ما يكونش عندهم expérience، بحال الناس ديال première année اللي كاينين في la fac، بحال الناس اللي واخدين الباك، بحال شي واحد ما عمرو ما واخد لا باك لا والو، شنو خصو يكون واخا ما عندوش ديبلوم، شنو خصو يعرف. المهم ما علينا، اليوم الموضوع ديالنا هو ال CV. يعني خص يكون عندك CV simple. كيفاش simple؟ يعني داك الزواق ديال PowerPoint وداك الشيء وهداك الشيء بلاش. CV خصو يكون simple ديالك بحال la méthode هادي اللي غادي نوريكم دابا هنايا. راه ما غاديش تبان حيتاش كنصور غير بالتليفون، راه ما غاديش تبان مزيان. المهم انا غادي نقول لكم شنو المعلومات اللي خصها تكون عندك في ال CV ديالك، جميع المعلومات اللي خصها تكون عندك في ال CV ديالك، ونعطيك النصائح. وفي الاخر ديال الفيديو غادي نخلي لكم المواقع اللي يمكن لك تدخل ليهم تختار اش من CV انت بغيتي تخدم عليه، تختار شي ال couleur اللي بغيتي، كيفاش ال CV، يعني description ديال ال CV تختارها انت وتصايب. يعني في الاخر ديال الفيديو تلقاو في ال description تلقاو جميع les sites، ونخلي لكم حتى les sites ديال تدخل تحط ال CV ديالك وهما يقولوا لك شنو هو ال CV زوين ولا لا، يعني الجودة ديال ال CV ديالك. اول حاجة غادي ندوي عليها، النصيحة الاولى اللي غادي نعطيكم، النصيحة الاولى هي في ال Gmail ديالك. الله يرحم الوالدين، في ال Gmail ديالك فاش انت تبغي تصايب Gmail، صايب Gmail واحد خليه معاك حياتك كاملة تتموت، يعني بلاش من دوك الجيمايلات ديال محمد اروبا محمد راجا arobase، لا، دير السمية والكنية، اسم والنسب @gmail.com، باش ديما انت داك ال Gmail غادي تحتاجو، يعني ديما غادي تحتاج انت داك ال Gmail وغادي يكون Gmail professionnel. هذه اول حاجة، يعني ال Gmail ديالك خصو يكون Gmail مزيان وما يكونش فيه الارقام، يعني ما يكونش فيه محمد بحال دابا par exemple نعطيكم محمد غاجا 1900 وشي حاجة، لا، خصو يكون فيه السمية والكنية ديالك. المهم هذه النصيحة الاولى. ندوزو النصيحة الثانية. النصيحة الثانية شنو هي؟ هي la photo ديالك. خليني من دوك التصاور ديال كتصور pile ولا هذا ولا هذا ولا كذا، راك عارفين نتوما علاش كندوي. يعني خص في la photo ديالك تكون professionnel، يعني شي حاجة قميجه بيضاء كحلة هذا classe costume، يعني شي حاجة مزيانه تصور فيها. هذه الثالثة. هذه الثانية. ثالث حاجة، تحاول ال CV ديالك ما ديرش فيه les couleurs، هذوك الكتبة الزواق وداك الشيء، يعني couleur وهذا وكذا وغيخرج ليا واش couleur. فاش كتمشي انت بحال دابا ال CV ديالك كتكون صايبتي في الدار، كتدي عند السيبير كيقول لك واش بغيتي تخرجوا couleur، وانت داير فيه les couleurs بزاف، هذوك les couleurs بزاف تفاداهم. هادو ثلاثة النصائح. النصيحة الرابعة هي الناس اللي كدير situation familiale ديالها هو célibataire ولا en couple fiancé ولا هذا، هذيك خصك ديرها، يعني ضروري ديرها باش ال recruteur يعرف انت بحال دابا تقدر الخدمة اللي غادي تجيك نتايا يقدروا ما يكونوا يخرجوا حتى لتسعود ولا كذا، يعني الا كنتي انت célibataire ديال راسك راه تخرج حتى لتسعود، ولكن الا كنتي مول مزوج وكذا راه ما يمكنش ليك تخرج حتى لتسعود وتخلي داركم وهذا يتسناو، راه ما ومراتك وولادك راه ما يمكنش، هذيك خصكم ديروها. المهم دابا ندوزو لل CV. جبد ستيلو وورقة وكتب هادشي، جبد ستيلو وورقة وكتب هادشي. اول حاجة la photo كتكون في الجنب الفوق، كلشي عارف la photo ديالنا. غنعطيكم دابا ال description ديال ال CV كيفاش خصها تكون، après غادي نقول لكم شنو خصكم تزيدوا فيه. ال description ديال ال CV غتكون بحال هكا، la photo ديالك غتحطها هنايا في الجنب، غتجي تكتب السمية والكنية ديالك، nom et prénom ديالك، غتكتب l'adresse ديالك ضروري. انا كنعطيك الضروريات اللي خص يشوفهم هاد السيد اللي غيخدمك ولا السيد اللي غيشوف ال CV ديالك وغادي يعني يبان لي CV مقاد مزيان، يعني بان لي CV مقاد مزيان ما فيه حتى شي حاجة. la photo ديالك، السمية والكنية ديالك، العنوان ديالك، نمره التليفون ديالك، والناس اللي كتبدل التليفون خليو تليفون وحده، نمره وحده، وما تبقاش تبدلوا النمرة. راه بزاف ديال الناس كيطيحوا في هذا المشكل، كيدفعوا les CV ديالهم كيتصلوا بهم كيلقاوهم طافي التليفون، والسبب لانه بدل النمرة. الله يرحم الوالدين، خليو نمره وحده وخليو Gmail واحد، خليو نمره وحده وخليو Gmail واحد. ضروريات الفوق اش كتب السمية والكنية ديالك كبيره، يعني تكون في واحد تكون ال texte ديالها كبير، يعني بحال اختار 12 في ال texte ديالها، اختار 12 وكتب السمية ديالك كبيره، تكتب باش تبان، يعني السمية كتبان كبيره، يعني كتعطي واحد يعني كتكون مغير على les informations الاخرين اللي كاينين في ال CV. غتكتب l'adresse ديالك، الموبيل ديالك، ال Gmail ديالك، و situation familiale، واش célibataire ولا كذا ولا كذا. وغادي تكتب لتحت اش من la date ديال naissance ديالك، date naissance. يعني دابا شنو هما الخمسة الضروريات اللي خصهم يكونوا الفوق؟ خص تكون nom et prénom، adresse، mobile، Gmail ديالك، situation familiale، والاخرى date naissance ديالك. هذا ستة ديال الحوايج، والفوطو ديالك هي سبعة. مزيان. دابا كنمشيو، دابا كندوزو لواحد الحاجة مهمة مزيان. بحال دابا انا ال profil ديالي commercial، ديك ال travail اللي غندفع عليها انا commercial. كاين واحد القضية نزيدوها، كنقولوا حنا بان كنجيو هنا للوسط ديال ال CV وكنكتبوا profil، votre profil، يعني شنو ال profil ديالك. كنديرو profil commercial، profil comptable، profil finance، profil logistique. شنو ال profil ديالك؟ يعني شنو الخدمة ديالك؟ يعني شنو اصلا انت ديك الخدمة اللي كتكون دفعتي ليها، يعني كتكون عارف شنو هما طالبين. بحال دابا طالبين commercial، يعني غادي دير profil commercial. طالبين comptable، غادي دير profil comptable. راه ودي كنلقاو بزاف ديال المشاكل في هادشي ديال les vidéos، كتبدا تمسح وكذا، وبزاف ديال في هذا المونتاج هذا، غير سمحوا لينا. يعني هذا الكماله ديال الفيديو الاول. المهم، فين كنا؟ يعني كدير ال profil ديالك، votre profil، كدير profil commercial par exemple ولا profil comptable. شنو هي الحاجة اللي خصها تكون من بعد هذا ال profil؟ هي formation. formation، formation هي شنو؟ هي امتى خديتي الباك ديالك، السنة الاولى في la fac، السنة الثانية في la fac، السنة في المدرسة التجاره، شنو فاش قريتي. يعني وداكشي كيتم طالع من التحت للفوق. يعني 2019 خديت الباك ديالي، 2020 première année في la faculté فلان فلان، filière gestion économie، deuxième année، troisième année، 2021 licence كذا. يعني داكشي كيهبط من التحت. formation، كنبداو ديما بال formation، ما نبداوش ب l'expérience وداكشي، ما نبداوش بداكشي، كنبداو formation ديالنا، شنو عندنا حنايا، شنو كنديرو من التحت. من بعد formation كنجيو l'expérience professionnelle. l'expérience professionnelle كتدخل فيهم شنو؟ كيدخل فيهم les stages اللي دوزتي نتايا، كيدخل فيهم les stages اللي دوزتي نتايا، كيدخل فيهم les stages اللي دوزتي نتايا، وكتدخل فيهم les travails ديالك، اشنو الخدامي اللي دوزتي و les stages اللي دوزتي. وهنايا فين قلت لكم انا غادي ندوي شنو يمكن لكم تزيدوا في هاد l'expérience، الناس اللي ما عندهمش l'expérience ولا ما خدامينش. يعني هنا في الاخر غادي نقول لكم شنو يمكن لك دير. حتى هنايا في l'expérience professionnelle ديالك كتبدا من التحت: 2019 j'ai effectué un stage كذا كذا، 2019 خدمتي في شي خدمة في مرجان، في caissier، شنو خدمتي كذا، 2020 هاش فين خدمت، 2021 ها فين خدمت. والناس اللي كيكونوا خدموا بحال ما كيخدموا في 2020 في شهر 3 كذا، دير la date ديالك، يعني 16 3 خدمت يعني 5 mois كذا stage ولا شي حاجة comme ça. كنجيو شنو من بعد هادي؟ كنديرو ال compétences spécifiques ديالك، les compétences spécifiques. كنديرو formation هي الاولى، كنديرو l'expérience professionnelle ديالك، وكنديرو compétences spécifiques ديالك. les compétences spécifiques شنو غيدخلوا فيهم؟ les compétences spécifiques هادو خصك تزيدهم في ال CV واخا انت ما كتعرفهمش. كيدخل فيهم l'informatique، هادشي كندوي انا على الناس ديال l'économie. كيدخل فيهم l'informatique، كتدخل فيهم ال commercial، كتدخل فيهم ال comptabilité، وكتدخل فيهم ال communication professionnelle. خصك هادو تزيدهم. الناس اللي يصيفطوا لي message باش نصيفط لهم شنو يديروا في ال compétences spécifiques. par exemple في l'informatique كنديروا informatique كبيرة شويه، deux points. شنو كنعرف ندير في l'informatique؟ انا كنديروا ال bureautique، Word، Excel، PowerPoint، Microsoft، انترنت الى اخره. كنديرو Sage. دابا معظم الشركات كيخدموا ب Sage، Sage ديال la comptabilité 100، Sage 100. يعني معظم الشركات كيخدموا بال fiduciaire ولا expert comptable، كيخدموا ب Sage، logiciel Sage. حنا خصنا نديرو، واخا حنا ما عندناش ديال غنديروه، ولكن غنمشيو نشوفو فيديوهات عليه كيفاش داير، واخا كيفاش داير ماشي نتعمقوا فيه بزاف، نشوفوها كيفاش داير. كنديرو Sage ونديرو entre parenthèses commercial et comptabilité، يعني كنميتريزيو Sage commercial et comptabilité. كنجيو عاوتاني ال commercial. انا ك commercial، يعني الناس كاملين ديال l'économie راه كيكونوا commercial، يعني كتقراو ال commerce marketing. كنديرو distribution، savoir convaincre des clients، technique de vente، savoir vendre un produit، savoir vendre un produit. عقلوا معايا هادشي، من بعد صيفطوا ليا. كنزيد عاوتاني لتحت، كندير ال comptabilité. شنو كنعرفوا في la comptabilité؟ كنديرو facturation، achat، vente، TVA. كنهبطوا لتحت، كنديرو journal، balance، grand livre، bilan، CPC. هادشي خصك ضروري ديرو. وبالنسبة كتزيد ال communication professionnelle، شنو خصك دير فيها؟ كدير فيها l'accueil، يعني تقدر تخدم في l'accueil، تاخذ des rendez-vous، يصونيو عليك les clients، كذا كذا كذا. دير la communication téléphonique ودير، يعني كتعرف تدوي مع les clients وكذا، يعني عندك واحد العلاقة مزيانه مع les clients. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يخدموا في l'accueil ولا شي حاجه. دابا دوينا، يعني شنو خص يكون؟ خص تكون profil ديالك في الوسط، formation ديالك، expérience professionnelle ديالك، compétences spécifiques ديالك. دابا كنجيو langues، les langues ديالك. عندنا كاينين trois ديال les langues، كاين l'arabe، français، anglais. الناس اللي عندهم les langues اخرين يزيدوهم. بالنسبة ل l'arabe، يعني كتكتب شنو اللغة ديالك، français واش انت مزيان، moyen، bien، واش écrit، واش كذا. l'anglais حتى هي، واش écrit ولا bien ولا moyen. يعني كتشوف انت شنو، يعني انت شنو هاد اللغات ديالك، شنو كتعرف، واش كتعرف ليهم ولا لا. ما تحاولش تكذب ولا تقول لهم français bien وانت ما عندكش مع français، ولا l'anglais bien وانت ما عندكش معاها. كتمشي عاوتاني les qualités ديالك، كنزيدو واحد الكا وحده اخرى، les qualités ديالك. Les qualités ديالك، par exemple شنو les qualités ديالك؟ كتقول لهم je suis une personne de confiance، كتقول لهم je suis volontaire، يعني كتقول لهم je suis polyvalent، يعني بزاف ديال الحوايج، je sais toujours de tirer parti de situations évoquées، يعني بزاف ديال الحوايج. يعني انت تزيد هذوك les qualités ديالك اللي فيك، انت تزيدهم. شنو les qualités ديالك؟ واش confiance، كذا، كيفاش كتعامل هادي، يعني دوك les qualités ديالك، دوك les qualités اللي انت اللي كتحس بهم عندك، يعني انت confiance، يعني مزيان، هذا كذا الى اخره. كاين حاجة اخرى هي اللي بقات الاخرى، الهوايات ديالك، loisirs ديالك. من الاحسن في loisirs دير شي حاجة يعني مزيانه، بحال théâtre، culture générale، sport، lecture، يعني comme ça. هذا هو ال CV ديالك. هو دابا ال CV ديالك تقاد مزيان، CV زوين مقاد. نعاود معكم هادشي، خصك تكتبو في ورقة وستيلو. ها كنكتبو، بلاتي ما سمحوا لينا راه التصويره. ها نتوما شو ال CV، ولكن ما باين والو، بلاتي نملي عليكم هادي. ولا الناس اللي بغاو يشوفوا هاد ال CV بحال ماكا، يعني يصيفطوا لي، نصيفط لهم التصويره. يعني هادشي راه ما عنديش انا des caméras وشي حاجة يعني باش يكون هادشي مزيان، يعني راه كنصور غير بتليفون. المهم نعاود معاكم: فوطو ديالك، nom et prénom ديالك، l'adresse ديالك، العنوان ديالك فين ساكن انت، ويكون بالضبط l'adresse يعني تكون صحيحه، نمره التليفون ديالك، ال Gmail ديالك، situation familiale ديالك، date naissance ديالك، votre profil واش commercial ولا كذا. كتجي ال formation ضروري، l'expérience professionnelle، compétences spécifiques، langues وال qualités ديالك وال loisirs. هادو هما ضروري. فاش تحط هادو عاد كتبدا تعمر فيهم. قبيلة قلت لكم بانني غندوي لكم على l'expérience professionnelle، شنو نزيدو فيها. par exemple غادي تزيد فيها بانك انت سيدي درتي واحد stage ديال observation عند واحد l'expert comptable. اسيدي انا ما درتوش، ولكن نزيد هاد نقول لهم بانني درتو. الا سولوني نكون اصلا انا درت. اصلا انت غادي تكون على الاقل شفتي واحد ال rapport de stage ديال شي واحد، غتلقى يعني غتقرا les informations كاملين اللي غيخصوك على l'observation، كيفاش كيخدم هذا، شنو les informations اللي كيكونوا، كيفاش يعني داك الميدان شنو فيه لداخل. هادشي خصك تعرف. يعني بحال دابا تبقى تقول لهم j'effectue des stages عند expert comptable، ولكن des stages observation، غير كنشوف بعينيا في les banques، غير observation، يعني غير كنشوف كذا شنو كيديروا les autres collègues اللي كيكونوا تما، يعني غير كنشوف، يعني غير كتشوف شنو كيوقع، ولكن راه كتدخل des informations راسك. فهمتوا كيفاش؟ يعني بحال دابا الا قلت لهم انا j'effectue un stage d'observation عند واحد ال fiduciaire وسولوني في داك النهار ديال شنو شفتي، غادي نكون انا عارف شنو شفتي. علاه مناش عارف؟ من قريت شي rapport de stage ديال شي واحد دوزو عند fiduciaire، غادي نعرف les informations كاملين، غنعرف نقول لهم راه كتخدموا بكذا، راه كتخدموا بكذا، ولكن انا ما تحتش ليا الفرصة باش ندير هذوك les tâches. انا ما تحتش ليا الفرصة باش ندير هذوك les tâches، اما داكشي كامل انا كنعرف ليه. المهم هذا هو ال CV كيفاش خصو يتقاد. وسمحوا لينا راه ال matériel ديال هاد ال matériel ديال التسجيل وهذا هو اللي ناقصنا وصافي. نطلبوا من الله نديرو شي matériel مزيان وباش les photos يطلعوا مزيان وكذا. واصلا انا مع كورونا ما بقيتش مشيت لل centre هادي فين كنديروا les cours، يعني ما حابسين دابا، داكشي علاش ما كايناش شي بلاصة فين نصور فيها وفين نقاد فيها. والمهم كما اللي خاصة غادي نخلي لكم في ال description les sites اللي تدخلوا تقادوا منهم ال CV، ولكن تبع هادشي اللي قلت لك، هادشي كامل اللي قلت لك تبعو. دابا راه عرفتوا كلشي، عرفتوا شنو هما النقاط اللي خصهم يكونوا في ال CV، شنو هما النقاط الضرورية اللي خصهم يكونوا في ال CV. هادشي اللي قلت لك راه والله ما يقولوا لك شي واحد في هذوك les vidéos كاملين اللي كاينين في يوتيوب. انا قلت لك شنو خص يكون بالضبط، شنو الحاجة المهمة اللي خصها تكون، يعني ماشي زدت عليك ولا شي حاجه. المهم ان شاء الله كنشكركم على، نتمنى من الناس اللي يشوفوا هذا الفيديو ويكون عند حسن الظن ديالهم. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون على عيط ليا fiduciaire ولا expert comptable ولا entreprise ولا فاش ما في les ressources humaines، في كذا في كذا في كذا، اشنو خصني نكون عارف، يعني شنو les informations اللي خصني نكون عارف، يعني شنو خص بحال دابا comptabilité، fiscalité، يعني شنو خصني نكون عارف على logiciel. يعني يوتيوب تبارك الله راه فيها بزاف ديال les informations. وكنتمنى الناس اللي غيدخلوا عندي اول مرة يتابوناو عندي وبارطاجيو الفيديو، وشكرا. يلا ليلى، كنتمنى لكم عواشر مبروكه، ما باركش لكم العيد، عواشركم مبروكه، ونتمناو يدوز علينا العيد بخير وعلى خير. وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يرفع علينا الداء. وشكرا بزاف لكم ومع السلامه، والله يعاونكم وشكرا.